نهار كامل وانا نطيب له، نهار كامل يضرب زوج لترات حليب، القهوه، الكسوري، كل شو هاك دارت قدامه، وراه 7:30، راه طلع النهار وهو راقد. حديدوان يا وليدي، امك حديدوان. خليني نرقد. نوض، راهي 7:30 يا وليدي، نوض. انت حاسبه راني نخدم في الرجال المطافي ولا؟ نوض، راني بارسلك عند خالتك تجيب لي المغارف والفناجين. ما نجيب لك والو، خليني نرقد. شوف، نوض. خليني نرقد. نوض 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 نوض، هيا نوض نوض نوض. لا ماما، علاه؟ هيا نوض نشرب ماما قهوة. راني فشلانه ماما، علاه؟ فشلان باي تخدم في الحجرة. هيا نوض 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 عند خالتك وروح اشرب قهوتك، وروح عند خالتك جيب لي الفناجين والمغارف، وقول لها قالت لك ما تنجمش تجي العشية، راه المطر وراه البرد برا. قول لها وركبيه راهم ضاريني، ما طقتش البعد وذاك هذاك الواسمه، ما طقناش نركبوا الغاشي بزاف. نوض، هيا نوض نوض. ايه صحة. نوض. صحة. كي نوض مخبز الصباح، نوض قول انت باتي يخدم في الحجر تاعي هذه، خليها، روح. قلت لك ما وراه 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 الصباح، روح روح شو قهوه، روح. ايه. هيا خف. ايه صحة. وذا مثلا وذا، خف، اغسل وجهك. هيا ادي السعفه راهي في الكوزينه، وروح عند خالتك جيب لي الفناجين وجيب لي المغارب. ايه صحة. اه ونسيت، جيب بالطوك راه هنا، جيب بالطوك راه هنا، لبسه، راه الشتاء وراه البرد القارس والريح يضربك الريح، وظلي تبر عليا هنا فين. هاكي. هيا البس بالطوك. ما نلبس ماما بالطو. البس بالطوك، راه البرد كيف، يا البس بالطوك. معليش ماما، انا نروح نجري ونجي نجري. لا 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 لا، البس بالطوك راه البرد. يا ماما هذا ما لبسوش تاع جدي، هذا ما لبسوش انا، هذا تاع ماشي تاع اليوم، تاع زمان، ما نلبسوش. حتى نروح للخارج نجيب لك واحد مليح. هيا البس، هذا ما خاصك. ما نلبسوش. هيا البس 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 وروح، ورد بالك مع الطريق وما تبطاش. هيا ما تقعدش تفطر، رواح. ياه. ما تقراش الصباح. ها؟ ما تقراش الصباح. لا ما نقراش الصباح. شي خافاني نضرك. ها اقعد هكا، هيا روح. هيا صح، هيا روحي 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 المطبخ وخليني ندبر روحي. نسيت كاع. نسقد روحي يا خويا، سري حسبتني انا. ها نلبس انا هذا ما لبسه، حسبتني انا راني مشيت نجري ونروح نجري ونجي نجري. رانا رايحين. اوف، ما يخرج حتى يقطع لي قلبي. شكون؟ انا جيت، انا جيت. جيتو. ولكن الماشينة تاع الجزائر يا مالك يترانو. ماما خلاص انا جبت لك. والبالطو ورا. البالطو. عرفت ماما البالطو باللي كنت فيه، تعرفي باللي كنت نجري وجراو مورايا السراقين وداو لي الباطو، سرقوا لي الباطو. صار غير انت السراقين داو لك الباطو. واه ماما واه. شوف قلت لك الباطو تجيبه برا، وين الشر اللي راك دايرها؟ يا. يا سربيته، البرد. هذه شكون اللي عطاها لك؟ ها انت ايه هذه يا ماما؟ وتشوف وتشوف. شوف. يا نفور يمسك السبانه، ضربك الريح. واه ضربنا. هذا الراي اللي ما تاخذوش. واه ماما. وريني البالطو وراه. ماما البالطو نقول لك الصح. إيه. خليته في المطموره. شايف المطموره؟ وين المطموره؟ وين راه البالطو؟ ماما نقول لك الصح بصح ما تضربينيش. لا ما تضربكش، قول الصح. ماما نسيتو هنا. علاه؟ نسيتو هنا، ما بغيتش نلبسو. وين؟ خرجه، خرج لي البالطو. ماما. خرج البالطو، خرج، خرج البالطو. ماما. ها. ها شوفوا دعوة شر يا وليدي، علاه غابني كيما هكا؟ علاه يا وليدي نتلها بيك ولا نتلها بدواك دروك؟ يا وليدي مشيبني كيما هكا، علاه يا وليدي؟ يا.